جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. يلا اشربي اشربي انبسطي. شوف اليوم دكتور، إذا فيك تكون موجود معنا اليوم مشان تحضر زواج شيفاني من أبي مانو وتحضر معنا الحفلة الرائعة. ليش ما قلت لك دكتور؟ مصير بنتي شيفاني اليوم رح يتحدد. هذا رح يكون أهم يوم بحياتها، ورح تتجوز بالطريقة اللي رسمت لها إياها. تعال هون ورح خبرك بكل شيء. تعال هون، عم بستناك. ماشي. يا محترم، ناديلنا للعروس. ايه ليكا ليكا هلأ رح تجي. شكلها كثير حلو. جدو. يا جدي، ما لقينا شيفاني بغرفتها. لا ما بصير. جاسوانت، انت شو عم بتقولي؟ لا، المفروض انها تكون بغرفتها. دوروا منيح. جاسوانت، دور عليها. دوروا كلكم، يلا. يلا شباب، يلا يلا بسرعة، دوروا عليها منيح. يلا دوروا طولوا بالكم، أكيد بيلاقوها. وين راحت شيفاني؟ شيفاني؟ أبصر وين راحت؟ إيه؟ ليش هيك معصبة هي؟ ما بعرف شو صار لها. بنتي.